هاي شنو تشرب؟ طبعا دا اشرب. عجبك تشرب؟ لا ابوي. تفضل، ما تفضل. اي بس يا اخي انا ما شفتك، انا من عاملتك. هسه تريد انزلك؟ تنزلني شلون يعني؟ انا واصل نص الطريق، هم تاخذ كروه من هي عندي؟ كاملة تعطيني اياها، طبعا كاملة. هاي شلون؟ هاي غير انا ما عندي سياره. لك هاي ذله ذله، ما عنده سيارة ذله. اي ادري، انا عائلة مثلا صعدت وياي هسه وياي، يعني انا عائلتي صعدت وياك، انت تشرب. لا، اذا عائلتك تصعد اقدر يعني اظل مخليه هيك وما يدرون وامشي. ما يدرون، ادري يا اخي، بيخاف، احترم البشر، احترم. طبعا انا محترمك اخوي. ادري، بس تشرب، ادري بالليل وصلني اشرب، واكو مكان تشرب بيه. وهاي هسه ضربت هاي ال traffic light انت طبعا. اضرب ال traffic light، يجي قدام اضرب معي. انت سكران طبعا. انا سكران. اي ادري. يعني اكو مكان. انت توك تقول لي ضربت traffic light، تتوقع غير شيء هم اضرب انا. ها. اي نعم. ويلي، زين انت يعني ما قلت لي، انا لو ادري انت تشرب انا ما اصعد وياك. ادري، هسه انت اللي تريده شنو؟ انزلك؟ تنزلني، انا واصل هسه ساعة الحرية. ايوه. يعني هسه مشكلتك تعطيني الكروه مثل ما اتفقت وياها وتنزل. وعلى شنو يعني؟ زين اكو مكان مخصص تشرب بيه، مو بالسياره. يعجبني بسيارتي، قابل شنو سيارتك هي يا اخي؟ سيارتي، مو انا صاعد بكروه يعني. واذا صعد بكروه مشكلتك هاي، ما يعجبك انزل. وين انزل؟ انزل هنا. ها. اي نعم. يعني كل عقلك انت تحكي؟ شنو؟ هي انزل بس ما اعطي كروه. لا، تعطيني الكروه. هو انت تشرب، يعني القانون تسويه يعني. كان في يوم واحد ما انطاني كروه، ما حكيت وياه. ايه. بس خليته بالصندوق وديته للمغاوير. اي نعم. تخليني انا بالصندوق؟ اخليك شنو يعني؟ ما شاء الله. انت تصور؟ انت تصور؟ لا، ما اصور، بس هي كاميرا مفتوحه. يلا انت منو قابل؟ منو ماجد الرومي؟ دا اصور؟ شنو؟ صور عادي، والله ما تخوف قوطيتي. اي نعم، دا اقول لك قوطيتي. إيه بس يا اخي ادبا واحتراما، هسه انت سكران، انا ما اقدر، انا معلم. يعني هذي تشوفني دا طوطح لو دا سيارة تميل يمنى ويسرى. انا معلم مال روضه. إيه؟ السكران والطفل ما عاندهم. نعم. تدري انا بصف ثاني ابتدائي ضربت المعلم؟ اي خلف الله عليك، تربيتك الطيبة. اي طبعا. اي هاي فخر. ضوجني، ظل يحكي يحكي يحكي، ضوجني فبسطته. بس حكي. اي. سائل. انت يومية تشرب؟ يومية. زين عائلتك شو توكلهم، شو تشربون؟ والله اوكلهم، العبوا، اوكلهم، ارجع اوكلهم، اجيب لهم مسواك. بس ما يصير يا اخي، اكو مكان للشرب، هذا عمل. اثر عليك انت. انا ما اشرب يا اخي. اشرت لي تاكسي. اي. فلان مكان وصل تاكسيت لك. انت حتى يعني ما اعرف بعد السجاير يمكن تدخن. انا حتى نرجيل اشرب، عندي بالصندوق نرجيل، اوقات اضوج اشيلها على ظهري واشربها. اي ما اعرف بعد يعني هاي التاكسيات هاي هواية، ذاك اليوم ما قدرت يعني احكي وياه، افتح وياه هيك موضوع. ليش تخاف من عندي ما فتحت الموضوع؟ لا، هو احترامات مو خوف. انا يعني شلون هاي فتحت الموضوع؟ وشفتك انت ما شاء الله يعني. يعني عندي الجرأة اقدر احكي وياك. يعني ذاك يخوف وانا ما اخوف. هذاك شخص ما يدل بانه عنده حوار وكذا يقتنع، انت شوية تقتنع، يعني مبين ابن اصول ما شاء الله، لانه على مودك حتى ابن اصول تشرب حتى البيره راح اشمرها ببطني العب. باكر ما اشرب بيره على مودك راح. يعني ما عنده سيارة، ما عنده سيارة ذله، والله ما عنده سيارة ذله، ويعني يروح ويصعد بالكراوي، يعني صارت شغله هاي يمكن. تدري يعني يصعد وياك عادي. احتمال وين يشرب اللي يصعد وياي يعطيه يشرب. اضيفه اضيفه بيره. اي بيره اضيفه. يلا هاي خلف الله عليك، وانا بالنسبة لي اي نعم. انزل بس ما اعطيك كروه. ما تقدر. ما تقدر. تنزلني هنا، هاي هسه بالجادريه. اي نعم. وخلي البيره وياك. اي نعم. وهذا يعني ماكو اي اشكال بيني وبينك، واطبق على صفحة. اريد انزل لانه ما اتحمل بعد. تعطيني كروه وانزل. اي اطبق على صفحة على مود انزل. تعطيني كروه. اي اعطيك كروه، يعطيك كروه، اعطيك كروه طبعا، شلون ما اعطيك كروه؟ خل اطبق لك بالجادريه وتتدلل. اي، اعطيك الكروه كامله. بس بعد لا تأشر لي، اذا شفتني لا تأشر لي. ما اشر لك انا بعد، حتى ذله هي مال تاكسي هاي اوقف بينا. الله. اخي، اعطيك الكروه واعطيك اياها على شنو؟ على داير ملي. ايش رايك؟ خلصنا. الابواب. ماشي عيني ماشي. كروتك. هاي 10، بعد 5. مالش 5 عيني. 5، صار لك ساعة تحكي وياي ومتهمل لك. دقعد يابا، دقعد دقعد، انت سكران فوقها. انا مو سكران، تعال. دقعد، سكران وما ادري شنو، سكران وتالي متالي هيك سواها وطيت الكروه ونزلت، وهذول الزباله الزباله يعني. يلا.